الحمد مبتدا في حمد شاب ما ذهبت وما بقي للحمد لفظ صمد به وما لن ينصرف إليك يا من تمد إلى عباده باللسان والفم وغمرهم بالمن والسهل ما أفشى فينا نعمتك وأسبغ علينا منتك وأخذنا ببرك هديتنا لدينك الذي اصطفيتك وملتك التي ارتديتك وسبيلك الذي سهلتك وبسرت الزلفة لديك والوصول إلى كرامتك اللهم وأنت أجلت من صفاياك تلك الوظائف وخصائص تلك الفروض شهر رمضان الذي اختصص له من سائر الشهور وتخيرته من جميع الأزمنة والدور وآثرته على كل أوقات السنة بما أنزلت فيه من القرآن والنور وضاربت فيه من الإيمان وفرغت فيه من السيار ورغبت فيه من القيام وأجعلت فيه من الليلة القدر التي هي خير من ألف شهر ثم آثرتنا به على سائر الأمم واصطفيتنا بفضله دون أهل الملل فصمنا بأمرك نهارا وقمنا بعونك ليلا متعذرين بصيامه وقيامه لما أردتنا له من رحمتك وتسببنا إليه من مثوبتك وأنت المليء بما رغب فيه لك الجواد بما سئلت من فضلك القريب إلى من حاول قربك وقد أقام فينا هذا الشهر مقام حمد وسهبنا وسهبنا صحبة مبرور وأربحنا أفضل أرباح العالمين ثم قد فارقنا عند تمام وقت وانقطاع مدة ووفاء عدد فنحن مودعون لدى من عز فراقه علينا وقمنا وأوهشنا انصرافه غنى ولزمنا له الذمام المحفوظ
والحرمة المرئية والحب المقضي فنحن القائلون السلام عليك يا شهر الله الأكبر السلام عليك يا شهر الله الأكبر ويا عيد أولياء السلام عليك يا أكرم مسهوب من الأوقات ويا خير شهر في الأيام والساعات السلام عليك من شهر قربت فيه الأمال ونشرت فيه الأعمال السلام عليك من قرين جل قدره موجودا وأفجاد فقده مفقودا ومرجو عالم أفراد السلام عليك من أليف آنس مقبلا فسبنا وهشم قبيا فمدى السلام عليك من مجابر رقت فيه القلوب وقلت فيه الذنوب السلام عليك يا من ناصر أعان على الشيطان وصاحب سهل سبل الإحسان السلام عليك ما أكثر أتقى الله فيك وما أسعد من رأى حرمتك بك السلام عليك ما كان مخاك للذنوب وأسترك لأنواع العيوب السلام عليك ما كانت ملك على المجرمين وأهيبك في صدور المؤمنين السلام عليك من شهر لا تنافس الأيام السلام عليك من شهر ومن كل أمر سلام السلام عليك غير كريه المصاحبة ولا ذميم الملابسة السلام عليك كما وفدت علينا ببركاتك وغسلت عنا دنس الخطيئات السلام عليك غير مودع بر ما بابا ولا متروك سيامه سأماك السلام عليك من مطلوب قبل وقت ومحزون عليه قبل فوت السلام عليك كم من سوء صرف بك والنار وكم من خير أفيد بك علينا السلام عليك وعلى ليلة القدر
التي هي خير من ألف شهر. السلام عليك ما كان رسنا بالأمس عليك فشد شوقنا غدا إليك. السلام عليك وعلى فضلك الذي هرمنا وعلى ماذ من بركاتك صلبنا. اللهم إنا أهل هذا الشهر الذي شرفتنا به وبفقتنا بأنك لونينك جهل الأشياء وقتت وهرموا لشقائهم فضلا.